السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يحكى بأن الأصمعي سمع بأن الشعراء قد سيق عليهم من قبل الخليفة العباس أبي جعفر المنصور، فهو يحفظ كل قصيدة يقولونها ويدعي بأنه سمعها من قبل، فبعد أن ينتهي الشاعر من قراءة القصيدة فهو يحفظ كل قصيدة يقولونها ويدعي بأنه سمعها من قبل، وبعد أن ينتهي الشاعر من قراءة القصيدة يقول له لا بل حتى خادمي يحفظها، وعندي جارية هي أيضا تحفظها، فيعمل هذا مع كل الشعراء. حزر الغلام والجارية. يا غلام يا جارية. السلام عليكم يا مولاي أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل تعرفان ماذا ستقولان؟ أنا أحفظ القصيدة من المرة الثانية يا مولاي. وأنت يا جارية؟ وأنا من المرة الثالثة يا مولاي أمير المؤمنين. عظيم. وأنا أحفظ من المرة الأولى. خلي حزر الشاعر. يا شاعر. السلام عليكم يا مولاي أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل تعرف الشعر؟ نعم يا مولاي أمير المؤمنين، إنني لشاعر فحل. وما فعلتك؟ نظمت قصيدة طويلة، إن الخلافة مذ كانت ومذ بدأت موسومة بفتى من آل عباس، إذا انقضى أمر هذا قام ذا خلفا، ما لاحت الشمس وامتدت على الناس، فقل لمن يرتجيها غيرهم سفها، فقل لمن يرتجيها غيرهم سفها، لو شئت روحت كرب الظن بالياس. كفى يا بني. هذه قصيدة لابن رداد وأنا أحفظها منذ الزمن. إن الخلافة مذ كانت ومذ بدأت موسومة بفتى من آل عباس، إذا انقضى عمر هذا قام ذا خلفا، ما لاحت الشمس وامتدت على الناس، فقل لمن يرتجيها غيرهم سفها، فقل لمن يرتجيها غيرهم سفها، لو شئت روحت كرب الظن بالياس. سبحان الله يا مولاي أمير المؤمنين، يتشابه من الشعر البيت والبيتين، أما القصيدة الكاملة أقسم بالله أقسم بالله. لا تقسم، لدي غلام وجارية يشهد عليها. حذر الغلام والجارية. يا غلام يا جارية. السلام عليكم يا مولاي أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا غلام، هذه قصيدة لابن رداد. نعم يا مولاي، قد مدحكم في القصيدة مطلعوها، إن الخلافة مذ كانت ومذ بدأت موسومة بفتى من آل عباس. كفى. وأنت يا جارية؟ إن الخلافة مذ كانت ومذ بدأت موسومة بفتى من آل عباس. كفى. أقسم بالله أقسم بالله. لا تقسم، كلكم تقولون هكذا يا معشر الشعراء. خلي والله لقد قال قصيدة جميلة. وأصيب الشعراء بالغيبة والإحباء، خاصة أن الخليفة كان قد وضع مكافأة للقصيدة التي لا يستطيع سردها وزن ما كتبت عليه ذهبا. وسمع الأصمعي بذلك فقال: إن في الأمر مكرا وحيلة،
وأعد قصيدة متنوعة الكلمات وغريبة المعاني، ولبس لباس الإعرابي حيث أنه كان معروفا لدى الأمير. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أنت؟ أنا شاعر، ماذا تريد؟ أريد أن ألقي الشعر أمام الخليفة. توقف، أستأذن لك من الخليفة. يا مولاي يا أمير المؤمنين، عند بابنا شاعر يريد إلقاء الشعر عليك. إذن له بالدخول. نعم يا مولاي، تفضل. السلام عليكم يا مولاي يا أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل تعرف الشعر؟ نعم يا أمير المؤمنين، تماما كما أعرف الجائزة. نعم قدم ما عندك. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحز المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولدي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا وقد غدا مهرولي، والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل، وولولت ولي يا ويل لي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، في وسط بسطان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي والطبل طب لي، طب لي، والسقف قد سق لي، والرقص قد طبطب لي، وغرد القمري يصيح ملل في مللي، فلو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والكل كيكع خلفي ومن حويلي، لكن مشيت هاربا من خشية العنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، أنا الأديب الألمعي من حي أرز الموصل، نزمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. حذر الغلام والجارية. يا غلام يا جارية. السلام عليكم يا مولاي أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا غلام، هل تحفظ قصيدة مطلعها صوت صفير البلبل؟ نعم يا مولاي، صوت صفير البلبل وهيج قلبي السميل. دخول قبحك الله. وأنت يا جارية؟ صوت صفير البلبل هيج قلبي السميل. اخرجي قبحك الله. وأنت يا شاعر؟ حذر أمامي ما كتبت عليه القصيدة كي أعطيك ذهبا مقابل وزنه. لكن يا أمير المؤمنين كتبتها على شيء لا يحمله إلا جنود. لا بأس، حذر المال ويعطاه. يا مولاي أوقف وأظن بأنه الأسماعي. توقف يا بني، عمد لسانك، أنت على حق، هو الأسماعي. أتفعل
تفعل هكذا مع أمير المؤمنين؟ يا أمير المؤمنين إنك قطعت رزق الشعراء. عيد المال. لا أعيد المال إلا بشرط. عليك أن تعطي عليك أن تعطي الشعراء حقهم. عظيم. عيد المال. شكرا له على الاجتماع.